أقول لك، عيد ميلادي بعد كم يوم، شو راح تسوي لي؟ ها؟ عيد ميلادي بعد كم يوم، شو راح تسوي لي؟ كل عام وانت بخير من هسه، وش اسمه، والله والقران اجيب لك احلى كيكه، والله اجيب لك كيكة واجيب لك نفاخ واجيب لك شموع من ذن يسوون تطيش تطيش تطيش، واجيب لك هذا اللي يطق، هذا اللي شو اسمه، تلزمينه تفرينه هيك ويطق تدلل. والله اللي اسوي لك احلى عيد ميلاد، فدوى لوجهك. لا، أنا ما قلت لك شو تجيب لي، قلت لك يعني قول لي كلام حلو. ها، كل عام وانت بخير ان شاء الله، بالصحة والسلامه، واشوفك على جبل عرفه ومن العايدين. يا رب يوفقك ويسعدك وسلامة الاهل، وان شاء الله اشوفك احلى عروسه. تراني مو أختك سعاد. يابا هسه مو كنت عايدني؟ خرب عينك يابا، مو كنت عايدني؟ ترى أنا حبيبتك وراح نتزوج والدنيا محترقة وبيناتنا علاقة حب. أنا مو أختك سعاد حتى تقول لي على جبل عرفات. أنا ما تحقيق الاماني. كل عام وانت بخير ان شاء الله، كل سنة واحنا سوا يا ربي. كل سنة واحنا سوا، وراح وكل سنه. التعليقات، مو تقرا من التعليقات، مو والله لا، تغش. لا. مو قاعدين بامتحان. انت لا. حياتي. كلام من لا. قلبك. والله لا. طالع من قلبك. لك انت شنو، حجر؟ انت شنو، حايط؟ كل عام وانت بالف خير. ان شاء الله يا ربي نضل سوا وما نخرب. ويا ربي الله يوفقك ان شاء الله. وامانه علاء شنو؟ من هذا كاتب امانه علاء جابها بالعيد ميلاد. يعني حقق لك الاماني. كل سنة وانت العشيق، للموت ابد ما نفترق، ما نفترق. دقات قلبي بس ليك، والغير حبك ما يديك، لا ما يديك. وان شاء الله بهاي السنة نقضيها بس حب وهنا، ما عوف حبك للابد، لك انت وحدك بالكبد، منطيتك بحب وعاد، ما نفترق، ما نفترق. طن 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 طن. بالقلب، بالكبد. طن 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 طن. يلا بعد شو تريدين اكثر من هيك؟ لا تدوخيني ولا تسطريني، احكي غير هاي الشغله. يعني هسه اني يا ولا. يا اخي بس لحظة قبل ما تحكي مرخصتك. يا اخي يا مثنى، مثنى، انت شقيتني، انت طبيت البيتنا وكسرت المواعين. يا ابن الحلال، صار لك 3 ايام يوميا تكتب لي لا تخربها، لا تخربها. يا بل هي شنو؟ مسوي كيكه، اني مسوي كيكه، مسوي كيكه، ما اخربها؟ يا ول ايش بيك؟ يا ول، يا ول ايش بيك؟ صانع طيارة يوميا تعلق نفس التعليق: لا تخربها، لا تخربها. يا ول شو اخرب؟ الله يقشك، الله يقشك. اني هسه اذا ضربتك block راح تزعل؟ نعم؟ اذا ضربتك block راح تزعل؟ اكيد لا، يعني انا زلمة خشن، يعني حتى لو تضربين مو لو بطابوقه تضربين. انا اصلا ذيك المرة قاعد بالجسمه والشاكوش كان على الميز، فانا قاعد اسحب الريمون وما ادري بنفسي، كان يقع لك الشاكوش على رجلي. تعبانين، قلت اخ، ولا حكيت ولا سولفت، عادي، وخرت الشاكوش، كان ارجع رجلي جوا البطانيه وكانما كل شيء ماكو. يعني ما احس اصلا، يعني تقدر تقولين يعني شلون الحمار، لا شنو شلون الحمار، يعني قوي، عندي بنيه قويه، يعني ما. وين تلقين مثلي؟ تدرين انت الشغلة الوحيدة اللي تستفادينها مني بشنو؟ يعني انت ما منك امل.